طيحت بيك ولا عفسه كيما هكا، genre تاك تهضر معاها sérieux، قالت جيت كتبت در حياتك زعما وبغيت نكتب لك هاشا، قالت لك، قالت لك ماما répondit لها، ايوا تلقيت روحي في les bloquée. ما انت درحتي روحك. لا لا، بصح والله من بعد نقول لك شا قالت لك في ال privé. صح. البيت انا بغيت نيف عليك. على بالي بلي غلطتي عليك. انا ثاني من اليوم غادي نولي نغير عليك، كي قلتي لي كيما غنولي نغير عليك من اليوم. طيب، من اليوم انايا ندبر راسي، ما كاش راجل غادي نقبل يهضر معاك، كاش يهضر معاك. كي تشوفي دخلت دير هو ديما ال live ولا شوفي طفي ال live ولا شوفي شا ديري، دخل عندك كي ديري. راني نشرب، دفقت على روحي. عدي شواربك من هنا، الله يحفظك، دي شواربك، قلبي طلعتي لي بهذوك الشوارب، طلع دي شواربك كلهم. سمعيني سمعيني، انا je m'appelle حسين، j'ai 26 ans، à bientôt 27، 2 juillet l'anniversaire تاعي، طاري كده انا. جيجي صاير دير مسكر. هيا واش بغيت ثاني؟ واه نخدم جوج خدمات، خدمة تاع حرام وخدمه تاع حلال ديال. اذا حرام خير ندخل لك هاي. يا خوتي راحت للحرام direct، والله ما ممكن تكون تخدم بالحلال كاع. السياسة انا قول نخدم شي خدمات، لا قالت لك باللي تاع الحرام قول لي شيله هذه خدمة تاع الحرام، هي عرف باللي غير بالله هذاك الباب لها عبدو، parce que هي عارفه باللي بالحرام تطلع ليه ليه. عباك. ياه كنت غادي نقول كل ما تقوليش، ما تقوليش كاع، ما تقوليش. لا ماشي كلام سوء. نبيل، انت ال numéro تاعك باش نعيط لك نكمل نعيط لك، انت ال numéro. كيف نعطيك numéro؟ ال numéro تاعك اللي نسحقك دير نهضر معاك في privé. هو في privé هذاك. لا لا، عطية لي هنايا قدام الناس، عطية لي هنا. لا لا لا، باش ما تهضروش فينا من بعد، انا عطية لي قدام الناس باش الناس يعرفوا باللي قدام الناس عطيتيني ال numéro. يقعدوا يعيطوا لي، لا. هي خليهم يعيطوا لك normal مليح. لا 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 لا، لا انا ناقصه في حياتي، على بالك انا نهرس تليفون، انا les appels بزاف. اش عندك تليفون؟ عندي 16 Pro Max. شنو نلعبوها امنتوها وصافي، ما سمعت كذب عليا. علينا نكذب عليك خويا، او تليفون تاني يكذبوا فيه، نوريك القابسه ولا ما نعرف كي يقلبوا. لا لا، انت تقولي يا اخي ما تقولي ماشي هو منا. قلبي تليفون صار ربي كيما راه. كيش يقلبوا هنا؟ قلبي تليفون هذا ماشي 16 Pro Max، هذا 14. عرفت شنو نعاود نرد. شفنا الدولار، شفنا 200 mille هذيك شفناها. لا هذه 200 mille ماشي دولار، 200 mille تاع البلاد. انا نبغي بلادي، على ندير الدولار وكاع. علاش راكم تقولوا لي برازيليه؟ علاه نبيلة مالها نبيلة؟ كتقولوا لا كاع يقولوها لي، تقول لك عندك الزين تاع برازيليا. لا ما ناش عليك، عندك زين تاع برازيليا، انت عندك زين تاع les Indiens ماشي تاع برازيليا. هذه برازيليا، سامعيني، هذه برازيليا. انت عندك الزين تاع كريستال. كريستال، يا تبغي كريستال، روحوا لكريستال صيدوا الحوت. قولي لي. انا هذاك البليارد اللي راني نحكي لك عليه هو اللي خدم لكم. خدم لكم الطوموبيل تاع كريستال، بارك الله. سيد ماري وما يديهاش فيك. انا ما قلت. سيد ماري وما يديهاش فيك كاع، مرتها فريش ما شاء الله. هلا حنبك هواري، حنبك حنبك، انا نزمق حنبك هواري حنبك. لا لا ما يديهاش فيك، غير تبغي تطلعي دير كيف تطلعي كاع la gamme تاعك باللي انت اللي قابروك زعما ملياردير، هما ما كانش غير اللي راه دايرها فيك، انت كي تخرجي برا اقسم بالله ما كان يديها فيك كاع، يدوها فيك غير هادو مساكين اللي ما عندها والو، اللي خدام اللي داخله غير زوطو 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 وصافي. سمعني، راهم يقولوا لي وحده برازيليه راهي طالباتك، هذه مغربية. واه. ما هذه عجبتهم ما عليك، على بها راهم يقولوا يطلع معاهم. معليش خليهم يطلعوا عندها، اطلع عندها. نروح صايد، تسمحي لي. واه normal خويا. اش انا ندير عليك، انت اختي كبيرة طاطا تاعنا وكاع، تسمى ننساحك. تسمى normal، تسمحي لي نروح نطلع معاهم. واه. تبغي لي ملياردير. هذا بيبي مع واحدة ما تخليش تاكل دير لها سحور. يقعد معاه تتنهدى. انا ما خاطيني في الصوالح، انا نامن بقضاء ربي. هي كيف نسمع بعد تقدم لي cancer انا، ومن بعد نشوف بنتي تجيب لي تدخل لي شيكور هكا للدار، تقول لي ماما. سمعيني سمعيني سمعيني، غادي لو كان نخرج فيك في الحي ياسمين نعطيك 66 7 على هذه تخصني ملياردير. طيب تبغي صاي عرفت هذا اللي تبغي دخلي طوح. ايام بعد يا نبيله، مازال راكي ما حالة؟ خرجنيش الملياردير. مازال راكي حاله؟ مازال. هي دوك اللي نعيط لك ثاني. اه بعد. سمع لها مسكينه.